سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس بصحه جيده. في لا فيديو تاع اليوم حنعطيكم وصفه تاع مملحات اللي هما فطائر ما يحتاجوش الفوغ، يطيبوا في المقلاة، ساهلين وبزاف بنان وما يديوش تاني بزاف الوقت. نبدا بلا فارس تاعهم اللي هي فيها البصل. شوفوا البصل استعملت زوج حبات متوسطين هكذا، حطيتهم هنايا وطحنتهم مليح. ممكن تقصوهم مكعبات تكون صغيره بزاف، مي انا شغل باه نختصر الوقت ونسهل على نفسي. هكذا وجبت من هيه مقلاة، حطيت فيها شويه تاع الزيت، هكذا وحطيت هذاك البصل يتقلى. شوفوا الكميه تاع البصل شحال نتوما استعملوا على حسب العدد تاعكم. ومن بعد جبت انا حنستعمل الدجاج، جبت الدجاج مخصوصه سكالوب وقصيته هكذا، حطيته كيف كيف باه نطحنه. حطيت مع حبيبه تاع الثوم. نتوما استعملوش حبيتو لداخل، حبيتو بلون داشي، حبيتو الطون، حبيتو شغل تشكشوكه وصاي فخوماج، هذا الشيء يولي ليكم نتوما واش عندكم، واش حبيتو تاكلوه وتحطوه في هذا المملحات. هنا من بعد زدت هذاك الدجاج، بعد ما كان تقلى البصل شويه ونخليهم يطيبوا كيف كيف. بديت نحط في لي زيبيس، حطيت الفلفل الاسود. لي زيبيس نتوما ديما نقول لكم استعملوا واش حبيتو. انا عاده الفلفل الاسود والتوابل تاع الدجاج وهذيك خلطه. حطيت هنا التوابل تاع الدجاج وحطيت الثانيه واسمو الكوري شويه، ديما نمشيهم مع بعضهم، يعجبني هذاك الميلونج. والملح ثاني ما تنساوش. زدت شويه تاع الماء بهذاك البصل يطيب مليح، باسكو ما يجيش القوت تاعو مليح في كي يكون مازال حي، نطيبوه مليح. وليت هنا للعجينه تاع الفطائر هذو، عندي لا فارين، عندي ملعقه تاع ديسير سمن يكون ذايب، ممكن تعوضوه بالزبده، عندي ملعقه تاع سكر، الملح والزيت، عندي 3 ملاعق، وعندي هنا ملعقه تاع خميره الخبز، وعندي نص باكي تاع خميره الحلويات وحبه تاع الجبن. هذا الكاس اللي نخدم به يهز 250 ملي. بديت هنا نحط في لافارين نكيل معكم. حنستعمل انا زوج كيسان ومدت لي الكميه ما شاء الله. هكذا يعني اللي تحبوا بزياده ضعفوا الكميه. حطيت ملعقه تاع السكر، الملح، زدت لا ليفور تاع الخبز، ملعقه ممسوحه كذا، نص باكي تاع لا ليفور شيمي. خلطوا كيف كيف المواد الجافه شويه حتى يتجانسوا مع بعض. ومن بعد نزيد الحبه تاع الجبن. هذه الحبه تاع الجبن حتمد لها خفه بزاف بزاف، تولي خفيفه وهايله. زدت ملعقه تاع الديسير تاع اسمه السمن، 3 ملاعق تاع الزيت، كذا نبسسهم شويه ومن بعد نبدلهم فيهم بالماء دافي، ونبقى نزيد في الماء ونعجن حتى نتحصل على العجينه تكون طريه.
هنا بعد ما خليت العجينه تخمر كنت وجدت لاصوص وفرomاج بلا كريم ليكيد والفرomاج، جميع انواع الفرomاج اللي حبيتو. الحشو واجد، جبت هنا فرomاج تاع موتزاريلا، حطوا فرomاج يكون بنين احسن. عندي الحشو اللي هي فرomاج رابي، هاي لاصوص تاع الفرomاج، زدت لها شويه تاع فلفل اسود، وفي هذيك لافاغ زدت اسمه فرomاج ومعدنوس. هذاك الفرomاج اللي هي الكاري نورمالمون ثاني نحطو لداخل، مي نسيت يبقى من بعد حطيته في لافا من الفوق. بالنسبه للعجين كيما راكم تشوفوا شكلت دي بول كيما المحاجب، وبديت نحل فيهم بالزيت. وشنو الزيت ما نحطوش بزاف وما طيحوش في واحد الغلطه طحت فيها انا في حبات اللي هي بسطتها بزاف في الوسط. من الاحسن تبسطوا الجوانب مليح، مي في الوسط خليو الطبقه تكون شويه خشينه. انا اللي كنت نخدم بلا فيتاس ساعات كنت ننسى، ومن بعد بديت نحط هنايا في الحشو. حطيت ثاني فرomاج وزدت كيف لاصوص تاع الفرomاج. المهم هنايا كل ما حطيتو لي فرomاج كل ما جات بنينه. شنو كيما قلت لكم كيما تحبوا. انا حطيت الموتزاريلا، قلت لكم ما تحبوا تستعملوا تكتوكه ثاني تجي بنينه هايله. ومن بعد بداو نلموها هكذا كيما بليش نسيت كيفاش نسميو هذه اللقطه. نلموها هكا وندخلوا في بعضهم مليح هذوك الجوانب باه ما تتفتحلناش. من بعد كي نكونوا نطيبوا نقلبوها ونبداو نبسطوا فيها شويه بهذا الشكل، ومن بعد نحطها طيب نشوفوا. النار تكون ناقصه شغل متوسطه حتى ناقصه شويه باه طيب لكم مليح من داخل ما تبقاش معجنه. الشكل تاعها جاو بنان بزاف. وهنا جات في بالي بيتزا، فضلت لي واحد لابول حبيت نخدمها كيما البيتزا، يبقى ايطاليتها وطيبتها في المقله من تحت ومن بعد قلبتها وبديت حطيت لها لاصوص فرomاج حبيتها بوازي. شوفوا كيفاه دهنتها بهذيك لاصوص فرomاج اللي بقات لي. بهذا الشكل شوفوا هي جات بنينه، مي الفطائر في هذاك الشكل بعد ابنن من هكذا. حطيت ثاني شويه تاع لافاغس هذيك اللي بقات لي تاع الدجاج كيف من الفوق، وزعتها بهذا الشكل على لاباط كامل. ومن بعد زدت لها شويه تاع المايس، انتم حطوش حبيتو كيما انا المايس نموت عليه، حبيت نحط هنايا شويه تاع المايس باه شغل يجي ثاني نلقو شويه نبدل على هذوك الفطائر. حطيت بزاف المايس صح نموت على المايس. ومن بعد زدت لي فرomاج، زدت موتزاريلا على خاطرش هي تجي بنينه بزاف نحبها. شوفوا هي خلينا الكريير وهذوك الحوايج ما كاش اللي ما يحبهمش، بصح الموتزاريلا في المملحات تجي بزاف هايله.
بعد ما حطيت لها الفرomاج خليته حتى يذوب ونزيد طيب لي هي من التحت طيب مليح ونحيها، ما لازمش تبقى معجنه. هنا نكون وصلنا لنهاية لا فيديو. ان شاء الله الوصفات يكونوا نالوا اعجابكم، تسيهم وينالوا اعجابكم، والى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.